حملت الحربان العالميتان الأولى والثانية الكثير من الذكريات المؤلمة للكثير من شعوب العالم، ليس فقط لدمويتهما وإنما لشموليتهما أيضاً، ولعشرات الملايين من القتلى، ناهيك عن التدمير لكثير من المدن والتهجير القسري لكثير من سكانها. في فيلمنا الوثائقي هذا جمعنا لكم عدداً من العجائب التي حدثت في تلك الحقبتين من تاريخ البشرية، كما أن بعضها لا يخلو من الطرائف. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. في كتاب نشر في عام 31 للكاتب يوسف توما البستاني بعنوان نوادر الحرب العظمى، ذكر فيه الكثير من النوادر التي حدثت في الحرب العالمية الأولى، نذكر لكم منها. ذكر الكتاب أن مجموعة من جنود الحلفاء في شبه جزيرة غليبولي أرادوا القيام بهجوم على كتيبة تركية تتمركز في تلك المنطقة، إلا أن عددهم لم يكن كافياً، فما كان منهم إلا أن انتظروا حلول الليل ليقوموا بخدعة كبيرة، حيث قاموا بإلباس عدد كبير من الحمير والماشية فوانيس مضيئة في رقابهم، ووجهوهم للمشي تجاه المعسكر التركي، ليظن الأتراك أن هجوما من عدد ضخم من الجنود يتوجه نحوهم، ليتركوا كل شيء وينسحبوا من مواقعهم تاركين المعسكر بما فيه لجنود الحلفاء، لتكون هذه الواقعة خطة عسكرية تكتيكية وطريفة في نفس الوقت. نادرة أخرى يرويها الكتاب تتحدث عن امرأة ألمانية سبعينية العمر حملت السلاح بعد أن تعرض كل أبنائها وأحفادها للإبادة من قبل الروس، فاستطاعت قتل 15 روسياً، وظلت فاعلة حتى تعرضت لإصابة في يدها وتعرضت للأسر. وعندما أسرت عاملها الروس برحمة وعلى وجه حسن، إلا أنها لم تتجاوب معهم ولم تأكل من الطعام الذي قدموه لها، وظلت تشتمهم طوال الوقت. يقول الكاتب قصة عن أحد الجنود الفرنسيين الذين كانوا مكلفين بعمل القهوة وتوزيعها على الجنود في خنادقهم، إلا أن الجندي ولسبب ما حمل إبريق قهوته وشد به إلى الخنادق المواجهة أي الألمانية، وعندما وصل بدأ ينادي هناك: ألا يريد أحد منكم القهوة هنا؟ فالتفت إليه جندي ألماني وقال له: أنزل رأسك وعد إلى مكانك قبل أن يمطرك الفرنسيون بالقذائف والرصاص، ظنا منه بأنه أحد رفاقه الألمان يمزح معه. وفعلا عاد الجندي الفرنسي إلى مكانه، وفي طريقه تعرض لإطلاق نار وقذائف، إلا أنه وصل لخندقه سالما. معلومات غريبة ربما مصادفة، ولكنها حقيقة، إذ إنه بعد معاهدة فرساي عقب الحرب العالمية الأولى التي هزمت ألمانيا فيها، قال المارشال الفرنسي فرديناند فوش: هذا ليس سلاما، بل هي هدنة لمدة 20 عاما. بعد تلك الفترة بالضبط اندلعت الحرب العالمية الثانية واحتلت ألمانيا فرنسا. من أغرب ما وجدناه لكم عن الحرب العالمية الثانية هو أن 80% من الذكور السوفيات الذين ولدوا في عام 1923 ماتوا خلال اندلاع الحرب العالمية الثانية. ومن غرائب الحرب العالمية الثانية أيضاً قصف هتلر لمنزل ابن أخيه في مدينة ليفربول بسبب انضمامه للجيش الأمريكي للقتال ضد عمه خلال الحرب العالمية الثانية. خسر وينستون تشرشل جولته الانتخابية في عام 45 بعد فوزه في الحرب العالمية الثانية. معلومات غريبة ومؤلمة تؤكد أنه تم هتك عرض 1,000,000 امرأة تتراوح أعمارهن ما بين 13 سنة إلى 70 سنة من قبل الجيش الأحمر الروسي خلال اندلاع الحرب العالمية الثانية. رغم هزيمة اليابان مع ألمانيا في الحرب العالمية الثانية، إلا أن الجيش الياباني لم يستسلم رسمياً إلا بعد انتهاء الحرب العالمية الثانية ب29 سنة، أي سنة 74 كان للمساجد دور مهم في الحرب العالمية الثانية، حيث قام أحد المساجد في باريس بمساعدة اليهود الهاربين من الجماعات النازية، ودخل بعضهم الدين الإسلامي خلال اندلاع الحرب.
لم يستسلم ضابط الاستخبارات بالجيش الإمبراطوري الياباني هيرو أونودا، والذي قاتل في الحرب العالمية الثانية عام 45 900 وألف، بل استمر يشغل منصبه في الفلبين حتى عام 74 900 وألف. وبعد ما يقرب من 30 عاماً سافر قائده السابق من اليابان إلى الفلبين ليبلغه شخصياً بإعفائه من الخدمة عام 74 900 وألف. احتفظ كل من أدولف هتلر وإمبراطور صناعة السيارات الأمريكي هنري فورد بصور شخصية على مكتبيهما لبعضهما البعض خلال هذه الحرب. في عام 41 900 وألف تم تصنيع أكثر من 3 ملايين سيارة في الولايات المتحدة الأمريكية، في حين لم يمكن صنع إلا 139 سيارة فقط طوال سنوات الحرب. وربما يعزى السبب إلى أنه لم يكن مسموحا بشكل قانوني شراء سيارة جديدة في الولايات المتحدة إبان سنوات الحرب العالمية الثانية. في عام 35 900 وألف كان المهندس البريطاني روبرت واتسون وات يعمل على ابتكار سلاح أشعة الموت الذي كان من شأنه تدمير طائرات العدو باستخدام موجات الراديو. وبدلاً من ذلك تطور مشروع أشعة الموت وتحول إلى رادار يمكنه اكتشاف موجات الرادار وتحديد المدى. أودت أول قنبلة أسقطتها قوات الحلفاء على برلين بحياة الفيل الوحيد في حديقة حيوان برلين. بدأ النازيون برنامج القتل الرحيم عام 39 900 وألف، وهو الذي قتل بسببه ما بين 80 إلى 100 ألف مواطن ألماني من المعاقين والمتخلفين عقليا والمجانين. وكان مقر هذا البرنامج في برلين، وأصبح يعرف باسم برنامج تي4. نتيجة تعاون زعيم النرويج فيدكون كيسلينينغ بنشاط مع ألمانيا بعد احتلالها، دخل اسمه اللغة النرويجية ككلمة تعني الخائن. لم تنهي اليابان وروسيا رسمياً القتال بعد الحرب العالمية الثانية، وقد فشلت خططهما للتوقيع على معاهدة سلام رسمية في عام 2000، لأن اليابان أرادت من سوريا أن تعيد 4 جزر بحرية كانت قد أخذتها بعد الحرب. على الرغم من كون اليابان خاضت الحرب العالمية الأولى مع بريطانيا وفرنسا والولايات المتحدة، لكنها شعرت أنها خدعت بسبب فشلها في الحصول على السيطرة على مناطق عندما تم صياغة معاهدة السلام. بالإضافة إلى ذلك، في العشرينيات كانت حكومتها تحت سيطرة القوميين المتعصبين، مما دفعها في نهاية المطاف إلى الجانب الألماني. كان الإنجاز الطبي الأكثر أهمية في إنقاذ حياة الجنود المصابين خلال الحرب العالمية الثانية هو اكتشاف نقل الدم. كلمة نازي أتت من الكلمة الألمانية ناتسيونال سوزايلست، والتي تعني الاشتراكية الوطنية، مع أنه عندما أصبح هتلر قائد الحزب في عام 1920 كان الاختصار لاسم الحزب الوطني الاشتراكي هو نازوس أو إنسداب. وبما أن كلمة نازي مشتقة أيضا من كلمة بافارية تعني شخصا بسيطا أو أحمقا، هذا ما جعل معارضي الحكم خارج البلاد يفضلون مصطلح النازي، وسلكت هذه الكلمة طريقها إلى ألمانيا. كمية القنابل التي ألقيت في الحرب كانت هائلة، فقد قدرت كمية المتفجرات التي ألقاها التحالف ب3.5 أطنان على طول أوروبا وآسيا بمعدل 27 ألف طن بالشهر. والمخيف أكثر أنه ما بين 5 إلى 15% منها لم ينفجر، ويعني ذلك أن هذه المتفجرات تقبع تحت الأقدام منتظرة أن تنفجر بأي لحظة. وفي ألمانيا تكتشف حوالي 5500 قنبلة غير منفجرة كل سنة. الملكة إليزابيث الثانية خدمت عسكريا في الحرب. كانت إليزابيث الثانية ملكة بريطانيا في الوقت الحالي حريصة جدا على الانضمام لصفوف المقاتلين في الحرب، على الرغم من أن والدها الملك جورج الرابع حاول ثنيها بشدة عن القيام بذلك. وتجاهلت إليزابيث التي كانت تبلغ 18 من العمر وقتها إرادة والدها، وانضمت إلى صفوف النساء المقاتلات، كما تلقت التدريب كميكانيكي وسائق شاحنة وخدمت في شوارع لندن. ومن المثير للدهشة أنها الفرد الوحيد الذي شارك في الحرب العالمية الثانية من العائلة المالكة البريطانية، ورئيس الدولة الوحيد الحي الذي كان شاهدا على ذلك الصراع، وفقا لموقع فاكتسوت. جورج بوش الأب كاد أن يصبح وجبة لآكل لحوم البشر.
نجا جورج بوش الأب الذي صار رئيس الولايات المتحدة الأمريكية فيما بعد من مصير شيطاني، إذ أنقذته قوات الحلفاء بعد سقوط طائرته أثناء غارة جوية في اليابان، لكن جميع الرجال الذين كانوا معه قبض عليهم من قبل الضباط اليابانيين ووقعوا ضحية تعذيب وحشي، ثم ذبحوا وطبخوا كوليمة لليابانيين في واحدة من أخطر جرائم الحرب التي شهدها التاريخ، وذلك وفقا لموقع يسترداي. أولى ضحايا الحرب العالمية الثانية كان أرنباً. لم تسبب أول قنبلة أسقطها النازيون في بريطانيا في الحرب العالمية الثانية خسائر بشرية، ولم تؤد سوى إلى مقتل أرنب مسكين تناقلت صوره وسائل الإعلام البريطانية في أكتوبر تشرين الأول من عام 39 900 وألف، ويقال أنه السبب في كتابة أغنية أركض أركض أيها الأرنب التي اشتهرت في وقت لاحق وفقا لموقع BBC. الحرب كانت سبباً في ولادة مشروب فانتا الشهير. كان الألمان يجدون صعوبة في إنتاج مشروب كوكاكولا خلال الحرب بسبب الحظر التجاري، ما دفع شركة كوكاكولا دوتشلاند لصناعة مشروب جديد بمحتويات أكثر وفرة. أطلقوا عليه اسم فانتا أي خيالي باللغة الألمانية كدلالة على استخدامهم الإبداع في ابتكارهم، وهكذا ولد مشروب فانتا وفقاً لموقع مترو.